السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بيكم في فيديو جديد واللي هنتكلم فيه إن شاء الله عن اختبار السي بي آر. ده الجزء الثاني من الاختبار اللي قلنا هنتكلم فيه عن تنفيذ الاختبار عمليا. تعالوا مع بعض نشوف الأجهزة والأدوات اللي بحتاجها عشان أعمل اختبار السي بي آر. أول حاجة لازم يكون معايا المولد الخاص بالسي بي آر، ولو بصيت هلاحظ ان المولد الخاص بالسي بي ار هيكون اطول من المولد الخاص بالبروكتور، وده لان بحط فيه السبيس ديسك اللي انا بستخدمه، بحطه في اسفل المولد علشان يعمل لي مسافه وقت ما باجي اقلب المولد. بعد الدمج بيسيب لي مسافه هنا علشان احط فيها السوت شارج اللي هو الاوزان اللي هتعادل وزن طبقات الاسفلت اللي هتكون موجوده فوق التربه اللي انا هستخدمها كتربه سب جريد او سب بيز او اجريجيت بيس كورس. بعد كده ببص الاقي ان البيس بليت اللي هي قاعده التثبيت الخاصه بالسي بي ار بتكون مثقبه علشان تسمح بنفاذيه المياه ووصولها للعينه من الاسفل. المولد الخاص بالسي بي ار بيكون الارتفاع بتاعه 7 بوصه، اما القطر بتاعه فبيكون 6 بوصه. بعد كده بيكون معايا السوت شارج بالحامل بتاعهم. السوت شارج بيكون وزنهم 4 كيلو ونص، وهو ما يكافئ وزن طبقات الاسفلت اللي هتكون موجوده فوق طبقه السب جريد او السب بيز او الاجريجيت بيس كورس، علشان المفروض ان انا بعمل محاكاه للي هيحصل للعينه واللي هتتعرض له في الموقع علشان اقيس قدره تحمل التربه دي. بعد كده بيكون الحامل الخاص بالسوت شارج المفروض ان هو بيكون مثقب هو كمان علشان يسمح بنفاذيه المياه ووصولها للعينه من الاعلى اثناء عمليه الغمر عشان يحدث الانتفاش اللي انا بقيسه اثناء الغمر. بعد كده بيكون معايا السلندر اللي بوزن فيها او بعاير فيها المياه اللي انا هخلط بيها العينه علشان اوصلها لمحتوى المياه الاصوليه اللي انا طلعتها من البروكتور، واللي افترضنا في الجزء الاول ان هي هتكون 7.5%. بعد كده بيكون معايا الحامل اللي بقيس بيه الانتفاش واللي بثبت عليه الدايل جيج اللي بيبدا يقيس لي ويحسب لي التغير في حجم العينه نتيجه انتفاش العينه تحت تاثير المياه. بعد كده بيكون معايا مجموعه المناخل اللي بجهز بيها العينه، منخل 3/4 ومنخل رقم 4 اللي قطر فتحاته 4.75 مللي. ببدأ إن أنا أجهز العينة. لو العينة مرت كلها من على منخل 3/4 بوصة فالعينة كده تمام وأشتغل بها مباشرة، مش محتاج أعمل فيها أي تعديل. لكن لو العينة فيها أوفر سايز أكبر من 3/4 بوصة فأنا محتاج إن أنا أشيل الحجم الكبير ده اللي هو الأوفر سايز، استبعده واخد مكانه مواد هتكون مرة من منخل 3/4 ومحجوزة على منخل رقم 4، يعني باخد نفس الوزن. والكلام ده قلناه بالتفصيل في اختبار البروكتور، تقدروا ترجعوا لاختبار البروكتور تشوفوا الموضوع ده بيتم ازاي. بعد كده بيكون معايا المندلة اللي وزنها 4 كيلو ونص واللي هستخدمها في دمج العينة. بيكون معايا 3 قوالب من السي بي ار، 3 مضادات خاصة باختبار السي بي ار، بدمج واحد منهم 10 ضربات والتاني 25 أو 30 ضربة والتالت 56 أو 65 ضربة. المهم في الآخر إن أنا أحصل على كثافة جافة متفاوتة ما بين أقل من 95% و95% و100% من الكثافة الجافة القصوى اللي أنا حصلت عليها من اختبار البروكتور. بعد كده بيكون معايا الستريت ايدج اللي هي مسطرة التسوية واللي بستخدمها عشان اسوي بيها سطح العينة بعد الدمج. بعد كده بيكون معايا العينات او العينة اللي انا جهزتها. وزن العينة لكل مولد هفترض ان هو 5 كيلو او 6 كيلو علشان تكون كافية. دول كده عينات طبيعية تم معالجتهم او تم عمل الاستعواض الخاص بيهم على منخل 3/4 ومنخل رقم 4. بعد كده بحتاج ان انا يكون معايا فرن حراري اقدر اتحكم في درجة الحرارة بتاعته ان انا اوصلها
ل 105 درجة مئوية بلس ماينس 5 علشان أجفف فيها العينات اللي بحسب منها الووتر كونتنت. بعد كده بيكون معايا ميزان حساسيته 1/10 جرام. بعد كده هحتاج أهم حاجة في الاختبار اللي هي الCPR ماشين، واللي أنا بعمل عليها اختبار الاختراق وببدأ أقيس قدرة تحمل التربة. دي كده عينة وزنها 6 كيلو، أنا خلطتها بالمياه الأصولية اللي هي وزنها 450 جرام عشان دي أوصلها لمحتوى مياه 7.5% زي ما افترضنا في الجزء الأول اللي اتكلمنا فيه نظريا عن الاختبار. خلطت العينة كويس جدا لحد ما حصل تجانس، وبقيت شايف إن المية مخلطة العينة بشكل كويس جدا. طبعا انا خلطت عينه خاصه بتجهيز قالب واحد، كان ممكن احط العينات دي العينات الاثنين دول هنا في الصينيه ديت وابدا اخلط العينه بمحتوى المياه الاصوليه واخلطهم الثلاثه مع بعض وابدا اخد واجهز قالب، لكن حفاظا على محتوى المياه علشان ما يقلش نتيجه البخر والحراره اثناء تنفيذ القوالب الثلاثه والوقت اللي بستغرقه في تنفيذها. فانا بفضل ان انا اخلط العينه الخاصه بكل قالب على حده بالمياه بتاعتها، لان هو في المواصفه قال لي لو انت هتشتغل تحت ظروف كنترول ان انت قادر تتحكم في درجه الحراره والهيوميديتي، فانت محتاج ان انت تاخد عينه ووتر كونتنت واحده اثناء تجهيز القوالب الثلاثه. لكن لو انت بتشتغل في مكان مش قادر تتحكم في درجه الحراره والهيوميديتي الرطوبه وعمليه البخر، فانت محتاج ان انت تاخد عينتين، عينه هتاخدها في بدايه الاختبار والعينه الثانيه هتاخدها بعد الانتهاء من تجهيز القالب الثالث، وتقيس الووتر كونتنت، ولو الفرق ما بين الاثنين ازيد من 1.5 فانت بالشكل ده محتاج تعيد الاختبار. فتجنبا لهذا الامر انا بجهز العينه الخاصه بكل قالب على حده وابدا ادمج كل قالب بعدد الضربات اللي انا حددتها ليه. فهبدا ادمج دلوقتي القالب الاول بعد ما اركبه واثبت السبيس ديسك واحط الفلتر بيبر. بدايه ده البيس بليت الخاصه بالCPR واللي قلنا ان هي المفروض مثقبه علشان تسمح بنفسيه المياه. بعد كده بحط السبيس ديسك، المفروض الفتحه دي بتكون للاسفل، وببدا اقلبه كده واجيب المولد وابدا ان انا اثبته. بعد ما ثبت المولد واتاكدت ان هو مربوط كويس هحط الفلتر بيبر وابدا اثبت الاكستنشن كولر اللي هي رقبه التطويل، وابدا احط الجزء الخاص بالطبقه الاولى واللي هدمجها في المولد ده او في القالب ده 10 ضربات. كده انا خلصت ال10 ضربات للطبقه الاولى. هبدا احط الطبقه الثانيه بنفس الطريقه اللي انا دمجت بيها البروكتور. هبدا ادمج نفس ال5 طبقات الخاصه بالCPR. هبدا ادمج الطبقه الثالثه ولحد ما اخلص القالب الطبقه الرابعه والطبقه الخامسه. المفروض ان انا الطبقه الخامسه تكون اعلى من الحد الفاصل ما بين المولد ورقبه التطويل بمسافه مثلا 1 سم او 1.5 سم، وابدا ان انا اساوي بالستريت ايدج اللي هي مسطره التسويه واشيل الزيادات زي ما هنشوف مع بعض بعد ما اخلص الطبقه الخامسه. كده يا جماعه انا بحط الطبقه الخامسه، ابدا اساوي كده الطبقه الخامسه السطح بتاعها عشان تبقى متوزعه كويس، وابدا ادمج. اهم حاجه وانا شغال المندله تكون السقوط بتاعها حر وتكون واقفه بشكل راسي واقفه كويس. هبدا افك رقبه التطويل واشيل الزيادات اهو زي ما احنا شايفين اهو.
هي اعلى من الفاصل بحاجه بسيطه. طبعا عشان في مواد خشنه فوانا بساوي بتبدا تعمل فتحات في السطح بتاع القالب، وبتبدا تعمل تخلي السطح غير مستوي. فهبدا اجيب منخل رقم 4 واخد المواد بالمره من على منخل رقم 4 واكمل بيها سطح العينه، اساوي بيها سطح العينه. بكده يا جماعه اهوت انا خلصت وسويت سطح العينه وبقى السطح مظبوط تمام. هبدا ان انا انضف القالب وافكه علشان اخد الوزن بتاعه، وزن القالب بالعينه. هبدا ان انا افك اهو واطلع القالب كده واروح اوزن القالب بالعينه من غير السبيس ديسك ومن غير البيس بليت. تمام. ده كده يا جماعه هو وزن القالب بالعينه. المفروض ان انا معايا وزن القالب ده وعارف الحجم بتاعه اللي هو هيكون فيه العينه فقط بدون المسافه اللي السبيس ديسك بيكون شاغلها اللي هي تحت هنا. فانا بقيت عارف حجم العينه ووزن العينه، فاقدر اجيب الكثافه الخاصه بالمولد اللي قدامك 10 ضربات في كل طبقه. بعد كده هبدا اقلب المولد بالشكل ده كده، وابدا احط البورس الفلتر بيبر في الاسفل. اهو يا جماعه زي ما احنا شايفين كده. طبعا انا كده بقى عندي فلتر بيبر فوق وفلتر بيبر تحت، ورقه ترشيح فوق ورقه ترشيح تحت، وابدا ان انا اجيب السوت شارج اللي موجوده معايا وابدا احطها على المولد ده. دي فايده السبيس ديسك، ان هو ساب لي فراغ، عمل لي سبيس هنا بعد ما قلبت المولد عشان احط فيه السوت شارج. هبدا انزل بالسوت شارج بالشكل ده كده فوق العينه، وابدا ان انا اخد القالب ده واروح اغمره. بس ان انا هجهز القالب الثاني والثالث، لو انا بعمل الاختبار فعلي هجهز القالب الثاني والثالث وابدا احط كل قالب في الحوض الغمر وابدا اقيس موضوع الانتفاش. قبل ما بعمل ده هاخد عينه من اللي انا دمجت بيها القالب عشان احسب منها الووتر كونتنت. طبعا انا معايا الطبق ده او الكان اللي انا هقيس فيه الووتر كونتنت، سجلت الرقم بتاعه وسجلت وزنه علشان اثناء بعد ما العينه تجف واجي اخد الاوزان ما يحصلش عندي لخبطه. هبدا ان انا اخد العينه واوزنها رطبه واجففها في الفرن واحسب الووتر كونتنت زي ما احنا شرحناه، وهتلاقوا الرابط الخاص بفيديو تحديد الووتر كونتنت في الديسكريبشن اسفل هذا الفيديو تقدروا تشوفوه. وهحدد الووتر كونتنت الخاص بالمولد ده. طبعا يا جماعه دلوقتي انا جهزت المولد الاول ب10 ضربات. فاختصارا للفيديو عشان الموضوع ما يكونش طويل، بنفس الطريقه هجهز المولد الثاني والثالث، هدمج ب 25 او 30 ضربه المولد الثاني، والمولد الثالث هدمجه ب 65 او 56 ضربه بنفس الطريقه. فتعالوا بقى نشوف مع بعض عمليه الغمر بتتم ازاي. وببدا احط الدايل جيج اللي شرحنا في فيديو تاني هيكون الرابط الخاص بيه في الديسكريبشن برضو اسفل هذا الفيديو. شرحنا ازاي بستخدم الدايل جيج وازاي باخد القراءات وبعمل قراءات صفريه وخلافه، فتقدروا تشوفوا الفيديو ده. هنشوف قبل ما اغمر القالب ازاي بناخد قراءات الانتفاش عشان الموضوع يكون هنا اوضح واسهل. اول حاجه ده الحامل، ببدا ان انا اثبته بالشكل ده على المولد، وبيبدا الدايل جيج الدراع بتاعه يبدا يلمس الجزء الخاص اللي هو الخاص بالحامل بتاع السوت شارج، وبتاكد ان هو لمسه كويس جدا. لو مش لمسه ببدا ان انا احرك ده، افك كده او اربطه، ده بيبقى حر الحركه، بيبدا يحرك لي الدايل جيج. فانا هو كده على الزيرو، انا عامل له ريليز ما هوش متحرك خالص. ابدا افك ده شويه كده واوصله للزيرو بتاعي، وابدا اثبته من الرباط اللي تحت ده عشان ما يتحركش، عشان يبقى زي عاشق ومعشوق مع الجزء اللي هو الخاص بالسوت شارج ده. وابدا اعمل القراءه الصفريه بتاعتي بالشكل ده كده،
وبكده انا عملت ايه يا جماعه؟ هكون عملت الدايل جيج على الزيرو. هروح اخد المولد ده واحطه في الميه واغمره لمده 90 ساعه. ممكن الوقت ده يبقى 88 ل 92 ساعه، يعني في سماحيه 2 ساعه بلس ماينس. غمرت المولد بالعينه في الميه، وارتفاع الميه فوق سطح العينه اكبر من 1 بوصه. هبدا احط الدايل جيج وانا متاكد ان هو كده على القراءه الصفريه الخاصه بيه اللي هو بادئ على الزيرو. فاي زياده في العينه نتيجه تاثير المياه عليها هيحصل انتفاش، فاي زياده هيبدا الدايل جيج يقراها. فلو افترضنا ان الدايل جيج مثلا جيت لقيته بقى هنا كده، هيبقى الانتفاش اللي حاصل هو عبارة عن 1 ملي. لما جه عند لفة كاملة وجي عند الزيرو تاني، فكده جاب لي 1 ملي. فببدأ أحسب نسبة الانتفاش، بقسم الفرق ما بين القراءتين اللي هو 1 ملي على طول العينة كاملة واضربه في 100 بيديني نسبة الانتفاش. بعد ما يمر 90 ساعة هنيجي نشيل القالب ونعمل اختبار الاختراق. نيجي بقى يا جماعة بعد ال90 ساعة اهوت زي ما احنا شايفين، لو بصينا على المؤشر الصغير اللي هو بيجيب القراءات الكبيرة، هلاقي ان هو اتحرك 1 ملي و7/10. هيبقى ده مقدار الانتفاش. هروح اقسم القيمة ديت على طول العينة واضربه في 100 هيديني نسبة الانتفاش. نبدأ بقى نشيل الدايل جيج ونطلع المولد ونسيبه علشان يصفي المياه لمدة ربع ساعة. طبعا انا ممكن اميل العينة بالشكل ده كده علشان اسمح بالمياه الزائدة اللي على سطح العينة ان هي تنزل، واسيب المولد يصفي لمدة ربع ساعة. بعد ما العينة صفت يا جماعة واتأكدت ان المياه الزائدة على المولد كلها خرجت، هبدأ ان انا اشيل سوت شارج علشان اشيل الجزء الخاص الحامل ده اللي انا كنت مثبت عليه الدايل جيج، وابدا ان انا احط السوت شارج اهو، انزل بيه كده واروح اثبت العينه على جهاز السي بي ار عشان ابدا اخد القراءات. زي ما احنا شايفين انا كده ثبت المولد على جهاز السي بي ار، وثبت البيستون اللي هو المكبس اللي هيبدا يخترق العينه ان هو يبقى ملامس لسطح العينه. وبعد كده ثبت الدايل جيج، هو هنا كمبيوترايزد، ثبته ان هو يبقى ملامس لسطح المولد او سطح السوت شارج علشان لما العينه تبدا تطلع لاعلى يبدا الدايل جيج ده ياخد لي القراءات اللي هتحصل في العينه اللي هو قيمه الاختراق. هروح بعد كده على الجهاز اللي معايا وابدا ان انا اسمي العينه بالاسم بتاعها او الاختبار علشان اميزها من على الجهاز بعد ما يسيف لي العينه، واعدل الريت اللي هو معدل الاختراق او معدل التحميل، هخليه 1.3 ملم في الدقيقه. تمام، يبقى كده ده معدل الاختراق 1.3 ملم. وابدا الاختبار، والجهاز هيبدا يسجل لي قيمه الحمل اللي هيحصل على العينه والبنتريشن المقابل ليه. زي ما احنا شايفين اهو يا جماعه، الجهاز بدا يسجل قيم الحمل اللي هو بالكيلو نيوتن هنا اهو، وبدا يسجل لي قيم البنتريشن اللي هو بالملي متر. طبعا انا المفروض اول قراءه باخدها عند 0.63 ملم، فهو بيسجل القراءات ديت. كل القراءات اللي احنا شايفينها دي بتتسجل على الجهاز. المفروض ان انا هبدا بقى اختار القيم اللي انا عايزها من الجدول اللي هو هيطلعه لي. اختار عند 63 من 100 ملي، وبعد كده اختار عند 1.3 واخد القيم الحمل المقابل ليها، وهكذا لحد ما اخد القيم اللي انا محتاجها كلها واللي هو قال لي عليها في المواصفة. وبعد ما يوصل لقيمة اختراق 12.7 ملم بيكون الاختبار انتهى بالشكل ده. فانا هنا مش محتاج ان انا اعمل تحويل، لان هو
في الجهاز اللي معايا بيقرا لي على طول بالكيلو نيوتن. لكن في اجهزه تانية باخد القراءه من على الدايل جيج اللي شفناه مع بعض في قياس الانتفاش، باخد القراءات من على الدايل جيج، فبتكون عباره عن ازاحه، عن ديسبليسمنت، عن تغير. بيكون في حلقه تحميل موجوده هنا وراكب عليها دايل جيج، حلقه التحميل دي بتبدا تنضغط ويحصل لها انضغاط، فبتبدا تعمل ازاحه على الدايل جيج. ببدا ان انا اخد الازاحه ديت كقراءات بالمليمتر، واروح على الكوركشن فاكتور الخاص بالجهاز اللي معايا او الجدول اللي المصنع مديهولي، وابدا اشوف كل ازاحه بتكافئ كام كيلو نيوتن، واحول الازاحات اللي انا اخدتها لكيلو نيوتن، وبكده اكون طلعت قراءات البنتريشن اللي بتحصل والحمل المكافئ ليها، وابدا اعمل الحسابات بتاعتي وارسم العلاقه. بعد ما بخلص الاختبار ده بطلع القالب وبوزنه علشان اشوف المياه اللي تشربتها العينه، وبوزن القالب بالعينه زي ما وزناه قبل الغمر، وببدا بعد كده اخد منه عينه واحسب الووتر كونتنت. بكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى يكون الشرح واضح وتكون الفكره وصلت للجميع، ولو الفيديو عجبكم رجاء ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب في القناه. اشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله، واللي هنشرح فيه حسابات اختبار الCPR. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.